السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. مبروك عواشركم، تعيدوا بالصحة ان شاء الله، طول العمر. دابا بغيت ندير الحلوة ديال الفرماج وبغيت نشاركها معكم. كنحتاج مانغارينا 250 غرام، كنحتاج 8 ديال قطع ديال الفرماج، كنحتاج جوج كيسان الزيت، كنحتاج كاس ديال سنيده. هادشي اللي كنحتاج في هاد الحلوة. بسم الله. والتزيين دابا نزينها بالشوكولاته. كنديرو هادي اللي خاصة بالحلويات. واللي بغى يدير نص عبره ما يديرش، يدير غير نص ديال هذه الزبدة. دابا كنسخهم كاملين وغادي نرجع معاكم. دابا هاد الفرماج درت 10 الحبات، نسيت قلت لكم 8، هي 10 ديال القطع ديال الفرماج. بسم الله. غادي نخوي سنيده عليها وعاد خلط. غادي نزيد جوج كيسان الزيت. غنخلط دابا بشوية هكا حتى تحرك الزيت مع هاد الزبدة والفرماج مزيان، عاد نزيد الطحين. دابا ندلكت مزيان هاد الفرماج مع الزبدة. دابا ندلكتو مزيان. دابا غادي نزيد الطحين بشوية بشوية. الطحين يكون من النوع المزيان. كنبقاو نزيدو الطحين غير بالتدريج باش ما نديروش قاصح، كنزيدو حنا كنشوف. دابا العجينة نجمعت هذا الجهد. هذا الجهد ما جارياش وما قاصحاش. دابا غادي نستمر هكا كنشكل الحلوة بهاد الطريقة هكا حتى غادي نعمر اللاطه كاملة وغادي نرجع معكم. ما تمشيو فين، هانتوما معايا. ودابا راني كملت هاد اللاطه، غادي نديرها في الفران. غادي نشعل الفران غير من الجهة التحتانيه وما نجهدلوش، ندير الشعاله مهيله حتى يطيب وعاد نولي لتحت يتحمر، ومنين يطيب غادي نرجع معاكم. هانتوما معايا. ودابا الحلوة هي طابت، انا حيدتها من الفران، غنخليها تفجع ونحيدها من لاطا. باش غادي ندوز نقلي رقيق اللوز، غادي نديرو في هذه المقله ونديرو فوق البوطه، نحمرو غير بشوية بشوية حتى كيتحمر، كيدير داك اللون ذهبي، وعاد كنطفي عليه. وغادي ندير عاود الشكلاط يذوب، نخلي هذا كيتحمر وانا غادي ندير الشكلاط يذوب. غادي ندير الشكلاطه، دابا كندير هاد الشكلاط كاسرونه، غادي ندير حمام مريم وندير فوقها باش غادي ندير التزيين اللي عند الحلوة اللي درت. دابا نخليها هكا، كنحيد هاد الكواط منها. دابا راني درت حمام مريم وعاد كندوب عليها هاد الشكلاط، كنحرك مزيان هاد رقيق اللوز، كنحمرو مزيان حتى ولا مذهب. ودابا الشكلاط راني ذوبته، درت فيه معلقه ونص ديال المايزينا، راني ما صورتهاش معاكم، معلقه ونص المايزينا اللي درت فيها باش ما كتذوبش هاد الشكلاط، ما كيدوش، كيحافظ عليه داك المايزينا كتحافظ عليها. دابا كنغطسها في الشكلاط هكا وكندير عليها هاد رقيق اللوز. هو راه كتجي زوينة هاد الحلوة، راه مزيانه، نتمنى تجربوها. ودابا غادي نستمر هكا حتى نكمل بنفس الطريقة، حتى نكمل هاد اللاطه كاملة. درت هاد بلاستيكه في هاد البلاطو وغادي نبقى كنغطس الشكلاط وندريه حتى نكملو، وغادي ندفعو لعند الثلاجة يشد راسو ونرجع معكم. وهانتوما معايا. ودابا انا عمرت هاد البلاطو كامل وغادي ندفعو لعند الثلاجة يشد راسو. وراه هاد الفيلي اللوز راه عطي هاد اللون احمر مذهب غزال جاي مزيان، كنحمروه كيجي عاطي هاد اللون مذهب زوين. ونتمنى تعجبكم الطريقة هاد الحلوة ديالي. دابا راني درته في الثلاجة برد، ودابا راني درته في الطبسه ديال التقديم. والى عجبكم الفيديو ما تنساونيش ب abonner وال like وال partage. وراه كتجي الحلوة غزاله تبارك الله. نتمنى نكون خفيفة على قلبكم وتعجبكم الطريقة الحلوة ديالي. وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.